ولا ايه؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ليه حقك تتجوزي حرامي؟ ايه ده؟ انا اتجوز دكتور وانت تتجوزي حرامي؟ ايه؟ فين بتاعي؟ اه ده بتاعي. جد عملنا المكان بقى كيوت قوي. بقول لك ايه؟ بقول لك ايه؟ خليها محمد اند هايدي احسن. بس اذكياء جايبين انواع غاليه. هنغني. هت ايه؟ يا حبيبتي. ايوه. هستاذنك كده علشان اروح. ايمي ونانسي وجوليا راحوا فين؟ ايه اللعبه الجديده بقى النهارده؟ ايه اللعبه الجديده؟ لعبه؟ يعني ايه لعبه؟ مش لعبه. فرحت فيك الناس تصحى تلاقي ناس كويسه في وشها وانت تصحي تلاقي ايه حبيب قلبك في وشك وضد الصفحه الله يخرب If you wanna go, then I'll be so lonely.